اي حد عاوز يحافظ على الكبد بتاعه، يجدد خلاياه، يحسن الصفرة، يمنع الفيروسات فيه، لازم ياخد توتكا. هقول لكم الجرعة في الاخر. اول فايدة الكبد. تاني نقطة، بيحسن مرضى الباركنسونيزم والALS الضمور العضلي. ليه؟ لأن هو نيورو بروتكتيف رائع. لما الخلايا العصبية تتجدد فيها النشاط، لما البروتينات بتاعتها تبقى 100%، لما الطاقة بتاعتها تبقى كويسة لفترة أطول وما تموتش بسرعة، ده يحسن مرض الباركنسونيزم اللي هو شلل الرعاش، ويحسن مرضى الALS. اتعمل على 47 عيان عاشوا حياة أفضل جاست باستخدام التوتكا في حياتهم اليومية. الحاجة اللي بعد كده، ده عبارة عن املاح مراره، فبيحسن امتصاص الفيتامينات اللي تدوب في الدهون. ايه هي يا فكر تاني؟ هسيبكم وامشي، عمري ضاع. ايه الالف؟ لما فيتامين الف يتحسن قوي، يحسن نظرك، يحسن جلدك، يحسن مناعتك، يحسن الاغشيه المخاطيه عندك. لما فيتامين كاف يتحسن الدم، التجلط بتاعه وسيولته تتحسن كتير. لما نشوف بقى ايه المشاكل الصحيه اللي احنا نقدر نتجنب حدوثها او نعالجها باستخدام التوتكا. اولا التخلص من الكبد الدهني وحمايه الكبد من التليف الناتج عن الاصابه بالكبد الدهني. هو ليه اصلا بتحصل الاصابه بالكبد الدهني؟ من اهم وظائف الكبد في الجسم هو تخليص الجسم من السموم وعمليات استقلاب الدهون. للسبب ده الكبد هو اول عضو بيحصل فيه تراكم للدهون. لما بيزيد تناول الاطعمه المصنعه والدهون السيئه بتبتدي تحصل اصابه بالكبد الدهني، والاصابه دي بتخلي فيه صعوبه على الكبد ان هو يقوم بوظائفه بالكفاءه المطلوبه، اللي منها انتاج العصاره الصفراويه اللي هي مهمة علشان تحافظ على مستويات معتدلة من الكوليسترول. وهنا نبدأ نعاني من أحد المشكلتين دول أو كلاهما، نقص العصارة الصفراوية وارتفاع الكوليسترول والدهون الثلاثية. نقص العصارة الصفراوية هيظهر علينا في صورة إمساك، سوء هضم، سوء امتصاص، ارتجاع وحموضة، نقص في مستويات الفيتامينات الذائبة في الدهون، وطبعا كل المشاكل الصحية المترتبة على ده زي مثلا فيتامين دي. ولو ما تمش حل المشكلة دي لفترة طويلة ممكن تؤدي لمشاكل صحية كبيرة. يا ترى النهارده هنقف عند حلف البر بيقضي على الأملاح فقط؟ حلف البر يعني هتتفاجئوا لو قلت لكم ليه فوائد عظيمة وكتيرة جدا جدا، مش هقدر احصرها في فيديو، ولكن هنقول أهم الحاجات اللي انت ممكن تلاحظها في فترة قليلة لو استمريت على حلف البر. حلف البر بيخلص الجسم من الفطريات والديدان، يخلص الجسم من الفطريات والديدان. حلف البر يعالج ضيق التنفس ومرض الربو. التأثير على الأمراض اللي أنا هقولها دلوقتي ده تأثير قوي، تمام؟ يعالج درجة الحرارة المرتفعة. حلف البر بيأثر على تخفيض درجة الحرارة المرتفعة. على فكرة كمان حلف البر مسكن للألم، وخصوصا ألم الروماتيزم والالتهابات. باستمرار على حلف البر اللي عنده ألم روماتيزم أو ألم التهابات هيلاحظ تحسن في حالته لو استمر برضو على حلف البر. طبعا فوائده عديدة جدا جدا جدا، على رأسها زي ما قلنا تخليص المجاري البولية من أي التهابات، التخلص من الأملاح، تفتيت الحصوات. وطبعا نغليه لا، احنا نحطه في كوباية ونصب عليه المياه المغلية ونغطيه علشان الفولاتايل اويلز، وده في كل الأعشاب، في كل الأعشاب عامة، تمام؟ علشان الفولاتايل اويلز ما تتبخرش يبقى ضاعت فايدته. هشربها 3 مرات يوميا لمدة 21 يوم أو شهر، هيخلصني من الأملاح، من الحصوات، هيضيع الالتهابات، إضافة إلى الفوائد العديدة اللي أنا حصرت يعني إيه مثال كده لكام حاجة، لكن فوائده أكتر من كده. القرآن صريح: كلوا واشربوا ولا تسرفوا. فالاعتدال أمر قرآني صريح، وما فيش شك أن الاعتدال قرين الصحة وطول العمر. أنا فاكر أن أنا في رحلة من رحلاتي في الصحراء الكبرى كنت في غدامس، وشفت قبيلة عجيبة اسمها قبيلة الطوارق. الرجالة كده ملثمين والنساء سافرات، قبيلة عجيبة أوي. بس تتوص تلاقي الراجل من دول سنه 100 سنة وزي الرمح، واقف كده زي الرمح وما يعرفش حاجة اسمها مرض أبدا. فأنا سألت إيه دول بياكلوا إيه؟ اتضح إنهم بياكلوا طقة واحدة في اليوم وما يشربوش مية خالص، يشربوا اللبن النوق المحمض. وطبعا الهواء الطلق والفرس والسباق الهجن والحياة الخلا الجميل ده. فده يورينا قد ايه الاعتدال والاكل القليل بيدي صحة ويدي متانة للجسم. والراجل كده سنه 100 سنة وزي الرمح.
time.